بخت عدها نكرهت عثرة ميسان، قلبها بيض نعم بس بيها شارة. بخت عدها نكرهت عثرة ميسان، قلبها بيض نعم بس بيها شارة. شيخة ولايتي تربات الشيوخ، وعلى حدود الكرم صارت منارة. تتباهى الدول عدهم حضارات، ميسان وانت الوحدش دولة وحضارة. لو بيد الحكم مصدر قرارات، على البوابة راح اكتب عبارة. ليطب ميسان خليه يتوضى ويفوت، وبالبوابة خيأدي الزيارة. هو البعني ويا الغربة يتأمن، وكلتك بدي من كنت جوعان. من عبرا على الزردوم ما كظن. أحبة الحاضرين قد آن الأوان لتستقبل هذه المنصة ابن الدلة والفنجان، والمتسلط على المنصة والميدان الشاعر ابن ميسان البار. على الجنوب المنصة محفوفة من التصفيق الحار. يا الله أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. كل الحب والتقدير لمؤسسي هذا المهرجان، شكرا للدائما كبير علاء الصبيحاوي. فدوى لعيونك، احنا وهذولاك انتهينا. أنا رغبة للي نغمة خليتوها ما راح أصعد بصوت عالي. احنا وهذولاك انتهينا، يلا المهم ما قصرينا، بس اتكت لك من تحب ناس ما تمتلك ذرة من الإحساس. من صرنا شجرة كضوا الفاس وياهم بعد خلص حكينا. ردينا بس ردتنا شو تفيد من بينا بي التجاعيد. ردينا بس ردتنا شو تفيد، فدوا لعيونك. ردينا بس ردتنا شو تفيد، والكم من بينا بي التجاعيد. ويا نمس كانوا صواعيد من خضرونا ويبسينا. قمنا انتسودا وقت الغروب، والكم واحدنا ما يتحمل يذوب. قمنا نتعدى تنطق البوب بوجوهنا وما عاتبينا. من تصفن لها وتحسب حساب، نص عمرك انت مخلصه بالباب. يا جرحهم لسه ما طاب، من حمله وشانت علينا. وممنونين هسه طفي، ممنونين ما قصرتوا ويانا. واحد كم علينا مسرف ردانا، رغم ما كنا نوقف وقفة معزبين قدام السهم مني تلقانا. خابطينا رواحنا وصبحنا مطلوبين، شنسوي لغم من باق بستانه. علت صرنا لهذاك وهذا من يقوم يتطاول علينا ويطلع لسانه. ضخلنا اللبن ما ندري هيك يصير، ولك ليله ويوم طلعت كلها زعلانه. من يوسف عرفت الخوه مو من طين، واذا من طين كان شذبت اخوانه. بالازرق ما اعرف الصحبانه بردانين، اذا بردوا شقول الربع بردانه. وهذا كان بعدني الهزه تانيكم، وهذا كان لما تبردون اغطيكم. جزر وما تصرت بس ردت ترتاحون، ما ينتم بدي ما ردت ابديكم. حاسبكم قبل بشتافة تنشدون، عفتوني وبقيت الهزه جاريكم. على يا اساس احط بقاع فلاحين، امس حطيت كم باقه ومساحيكم. قابل رحتوا لو كبر شورتكم مدنقين، والضوجون من اردشاقيكم. باختصار الطابن والبقن هن الجروح جروح، بس استحي من الله وما مراويكم. وبدينا بحلوه بالمره انتهينا، جريمه قلوبنا تزغلط علينا. كان شمالني وياكم تبديت، وانا كنت سايق للسفينه. انا وهم يا هي هزنا نطيح زواج نصدق بياهل يجينا، حتى اسرارنا نسولفها بالبير. دورون الحبل بثار دينا، افزانا وصوركم نستحي ننام لحد شمس الله من تطلع علينا. ما مجبور ابالغ فاتني الريل، شنو تمن نرد واحنا انتهينا. وشقلكم حاله حال المستحي يقوم، شقوم وظهر ربع الكاسرينه. 5 سنين مو هين عمر فات. شنو ليلة وضحاها طشرينا، ومن صار الموادع وحده رديت مثل واحد اسير وماخذينه. مرات البشر ينهار اذا صحبانه ينسونه، ومرات الجرح يشتاق يركض للي يلجمونه. فرق بين النساك وراح والشلع لك عيونه. البوابة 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 بوابه. فدوى لعيونك خادم انا، فدوى لعيونك، الله يحفظك استاذ، الله يديمك. البوابة وقال اسرار اضمهن وين؟ قلت له اسرارك بسدي، عم بخيت اللي ينشدنا والله مو عندي، ما خليتهم طلعن العتبة باب، بس جروحك كبرن صارن بقدي. خلصت العمر بالفلكة رايح راد، واقول للناس عيشني بحلم ورد ولا تعبر عليه، حاسب الست امتار ادري برايهم من يمه متعدي. شنو النوق التحن فوق النوق الجرف رقة جماله وهيبته البردي. والله كره قمت لعبة الغميضان، قمت احسب حساب اللعبة من تبدي. شكرا للشاعر الجميل ابن ميسان البارة علي الجنوبي. مو قلت لك لا تضيعني، ترى اللي يردون قلبه هواي. اما الان اترككم الى سفرة ممتعة، ليس على متن طارة جوية بل على متن طارة ابداعية. انا وانتم نحيي الشاعر ابن بغداد ذو الفقار الخالد الى المنصة محفوفة بالتصفيق الحار. ماكل روح ماكل، هذا حق شنو؟ الحق شي شي شي. امك ثم امك ثم امك، هي بروحها كانت تضمك. امك ثم امك ثم امك. العطور الكريم مع حفظ الألقاب والمسميات، سلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وإلى التي أرهقتني عشقا، إلى التي لو أمرت أن أسجد لغير الله لسجدت لها، أقول فيها: مو شرط العمر، مو شرط العمر، الحلوة حلوة تروح مثل روح أمي تبقى بكل وقت حلوة. يا يمه وشوفتك وردايه بت يومين على خديداتها مقطر الندى توه، مو شيب براسك وبد ما تكبرين، خيوط الشمس لاحن شعرك وضوه. يا يمه امك تنست بيك ما معقول، هي البيك اظن تنست النسوة. من طين اعترف، من طين اعترف مخلوقه، بس يا طين مخبوط بورد وبمنسمه وسلوى. انا ادري القوي مو ترف عكس الناس، انا ام جمعتهن ترف وي قوة. كل شده عبرتها الزلمة بيها يطيح، ام الفارس الما هزته الكبوه، متعوبه وتجيب الحيل مدري منين، بيا الله تمشي وما اخذت تشوى. ام المدرسة والعلم والاستاذ وبصف المحنة تنصبت قدوة. انا بامه شك تعلم شكو بالغيب، وشكا بينها وبين الخضر فجوة. الصديق الما يفيد تقول لي لا تماشي، قلبها اللي يعلم بولداده مو حوه. من نسمع حكيها بدرب اشوف الخير، بس انسل تقوله تلوحني البلوه. اهل بيت النبي تحاكيهم بلا قيد، وحسن بينها وبين النبي خوه. وما يرجع دعاء الام من تقول اله انت جاه ويقبل الدعوة. يا يما انت قريبه واقرب من العين، وراسك عالي ما ينزل ابد جوه. كان قبة امامه وتلمع من بعيد، اش ما تبعد تراها تبين العلوه. الماكل طبخك يطق العطش والجوع، والياكل خبزتك يشبع ويروى. يا يما خبزتك قمر بشامات، والزاد من دينك مالح ويسوى. ومدرش الها دينك عرف ويا النوم، شفك يمس راسه واسرح بغفوه. كل شي البيج غالي وكل شلك مرخوص. يا يما انت ذهب، لا مو ذهب ثروة. لما تروح منه تايه بدنياه، لما تروح منه تايه بدنياه، تلقى ايامه سوده ومرة كان قهوة. الفاقد امه لا ما حد يرش للماء، يرد الباب بيده وروحه تتلوى. وصح تروح منه بس جسد مو روح، روح امه تظل وياه بكل خطوة، تدعي له وتسمعه وتحكي وتشاقيه وتدري بقلب ابنها شو وقت ما يهوى. حط امك. وانتقاله الى خارج اجواء الشعر، ولانها ليست عادية. ولأنها ليست سهلة فلا يليق بها إلا الغزل المكلف، فأقول فيها: شمعة شعت شعلة أشواق الشباب، دارت ودار الدرب حدر الرجل، طخت الطيرة بطرفها وما تطير، ترفه من الترف تلفت للعقل، حيرة حرت بحاجب الحاميها حيل، زامط بزوده يزلزل لو يزل، صفنت وصفت صفوف بصف صفاء، سلمت وسالب سلاستها عسل، وانخبط بخديدها خويط الحمار، لو جبت جوري جنب خدها خجل، خصلة خلت وقفة الخد الخجول، وصيت رصعاته وصل كوكب زحل، والشعر شيب لي شعر من الشقار، بي ثلث ثلثين من راس ثول، تمشي ويمشط شعرها شقد فراش، شيبتنا شايب وشاب وطفل، لملمون ولا تلومون منموع، الجمال الجمعته موع جبل، مو سراب بصيف، ماء السلسبيل غورت بيها الندى وطاح وزعل، وصلت الصحراء وصبح طين التراب، وبرجلها تعجب وجن الحجل، لا هي من بغداد لا هي من الشمال لا هي من نتشا ولا من أهل العجل، الخالق الخالقها خلاها خيال، واللي عاين ليها ما يلوح الملل، والسمع حسها يحس حسه نشاز، سولفت وتسودن وأسلم هبل، خنصر اسمن من خصرها الخصرة حيل، سبب مسبة أبوها وسب لهل، زهرة تزهي وزهرت نبها الزلال، وقلبت قليبي قلب قام يقزل، وطبع طبع بطبع طبع طبع بيه، طبع طبع بطبع طبع طبع بيه، وطراب الطير من يمشي طبع بيه، وطيبة طباعة طاغي، والطبع بيه طبر طرانه بأطراف الطرية. اكو صوت كلش قوي. هذا صوت اللاقط. يقول: دعني أقبل هذا الشاعر القادم قبل أن يرتقي هذه المنصة، إنه الشاعر الجميل ابن ناحية السلام علي أبو خيال العريشاوي، إلى المنصة محفوفا بالتصفيق الحار. أنت ورطتني، قلت لي قول ابن السلام، أنا كاتب بن ميسان. حياكم الله وشكرا لكم اخوتي، الله يوفقك حبيبي علاء، شكرا للقائمين هذا الحفل الجميل. صار اقرا مطلوب. محبوبتي التخبل، محبوبتي الشيخة التخبل بالتصول، حتى ذا تجرحنا هم الجرح داي، هواي احب هم العيون اللي بيها موت، راكبه بقوس الهجر ما عدها راي، راكبه بقوس الهجر ما عدها راي. وانا ميسها الثقيله بنيت حوك، من نفس اعرفها ذا قعدت وراي، حتى ذا شيع وحب سنية غير، من نطيحا يم حضنها يصح دواي. صير زلمة، صير زلمة وحبها مثل امك وابوك، او لا تحب عيون غير عيونها، بالك الذلها التزامط بيك اخوك، بنية بنت بيوت ليش تخونها، بنية بنت بيوت ليش تخونها، لا تراوي صبرها ويعيرونها، سحقن الريل وانا اسمع يا هيل، تطيح عيون وقت الشوق، يا هيل احبك من كنت بقماط، يا هيل ادردم بيك ويسكتون بيه، وتمشي حكايتي منقعد طرف ديوان، اذب سنارتي بنص الوحل تقتل، ما طب بدرب ماشيته بس الخيل، احب الهسه خضر شنه المسنبل، ترى الفارغ قفاها تضحك الناطور، مو مثل عليها مشكل الشكل، قالوا قلبك اسود شي معزب حيل، قلت الدلة بيضة بنص مضيف الذل، قالوا قلبك اسود شي معزب حيل، قلت الدلة بيضة بنص مضيف الذل، اميز صاحبي. بين 12 شتال، الطعنة من عزيز بقلبك تحول، اضم سوالفك ضمت حر الشياب، وبس ويا الجقار عيون صحتهن، اثقل بناس بس ما رقدوا على القاع، على خيوط الشمس ما يرهم المغزل، وتعذبين وارد لك يا مشامات، تعذبين واقول عالزعل فات، بس وداعتك خسران رديت، من شفت الكلام وياش طلبات، اذا بعيوني انت الغيرة كاليش، اشبقيهن قبل لا غيرك يبات، من ماي العسل مخلوقه لو طين، شكلية الزلف وشفاف رطبات.